مصر قد رزقت يا سعدها، أنتم نورها ولها الضياء الساطع. بلبل تغنى بالقرآن بفله فتقاسمت أصواته المسامع. اقرأ بسيوني فكلنا لك عاشق، والطفل قبل الشيخ عندك يسمع. شيخا وأحباؤه في القرآن تصاحبا، وكتاب ربي للأحبة يجمع. يا عم الشيخ محمد الله يفتح عليك. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. يحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا